السلام عليكم. معكم إيمان دلال lauréat de l'ENCG option audit et contrôle de gestion. مرحبا بكم في هاد لا فيديو اللي غادي تكون اول فيديو في لاشين ديالنا. هاد لاشين لي لوبجيكتيف ديالها اننا نديرو اون ايكول فيرتويال اللي تلقاو فيها كاع لي كور اللي غادي تحتاجوهم ولا عندهم علاقه بالايكونومي. هاد السلسله غادي نسميوها اجي ننجحو في الباك، ولكن كنتي كتقرا في لو اس تي لو سي جي في لافاك ولا في اي سونتر دو فورماسيون وكنتي داير احد التخصصات ديال الاقتصاد، فهاد لا فيديو اكيد كتهمك. غادي نبداو السلسله ديالنا بدي كور دو كونطابيليتي جينيرال، و اول كور غادي يكون هو انتروداكسيون او طرافو دو فان ديكزيرسيس. قبل ما نبداو غادي ندوزو لا ميثودولوجي اللي غادي نخدمو بها في كاع لي فيديو ديالنا. اول حاجه غادي نحاولوا نديرو هي اننا نبقاو نديرو دي ديفينيسيون. لوبجيكتيف ديالنا هي نعرفوا لي بوركوا ديال لي شوز قبل ما ندوزو الكالكول ولا كونطابيليزاسيون. ما غاديش نطول عليكم وغندوزو ديريكتومون لو بلان ديال لو كور ديالنا. هاد لو كور غادي يكون فيه دو بوين اسونسيال، اسبي ليغال و اسبي كونطابل. ولكن اللي خاصكم تعرفوا ان لانتروداكسيون او طرافو دو فان ديكزيرسيس مهمه باش نفهموا من بعد اي حاجه كنديروها، يعني نفهموا علاش كنحسبوا دي زامورتيسمون دي بروفيزيون ولا علاش كنديروا دي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون في الاخر د العام. كاع هاد لي كور اللي جايين لا باز ديالهم هو هاد لو كور. داكشي علاش غادي نحاولوا نهضروا على لي بوين اللي اساسيين باش من بعد اي حاجه نكونوا كنديروها نعرفوا علاش كنديروها. دونك غندوزو ديريكتومون لو بروميير بوين اللي هو l'aspect légal. Ici, la question qui se pose, est-ce que les travaux de fin d'exercice ou l'inventaire est une obligation légale ou non? Et quel est l'intérêt de ces travaux? Alors, premièrement, pour trancher, il faut savoir que l'inventaire est une obligation légale selon la loi numéro 9/88 relative aux obligations comptables du commerçant. يعني كل entreprise obligée عليها انها دير l'inventaire في الاخر د العام ليغالمون. وباش نفهموا لانتيغي ديال هاد l'inventaire comptablement هادشي اللي غادي نحاولوا نديرو في هاد لا فيديو. Alors, l'inventaire est l'instrument qui permet de faire coïncider la réalité avec les comptes comptables. Alors, on a deux mots-clés, la comptabilité et la réalité. Alors, pour passer de tout ce qui est comptable pour rendre tout ce qui est comptable réel à 100%, on doit passer par l'inventaire. غادي تقول لي واش la comptabilité n'est pas réelle؟ غادي نقول لك non, هي réelle. ولكن هذيك لا رياليتي اللي سجلنا في واحد لو مومون دوني تبدلات بسبب الوقت. يعني في وسط العام دوزنا بزاف ديال لي زونجسترمون كونطابل. هاد لي زونجسترمون تبدلات لا فالور ديالهم بسبب الوقت. يعني مثلا عندنا دي ماشين اللي لا فالور ديالهم نقصات، عندنا دي شارج اللي كنا حاسبينهم على هاد ليكسيرسيس هما انه كونسيرن با هاد ليكسيرسيس كامل، هم واحد لابارتي فيهم كونسيرن ليكسيرسيس الجاي وبزاف ديال الحوايج. دونك باش نصحوا هاد الشيء ونعرفوا لي شونجمون اللي كاينين كنديروا l'inventaire ou l'inventaire extra comptable au physique. Alors l'inventaire extra comptable au physique permet de recenser et d'évaluer à la fin d'exercice les éléments constituant le patrimoine de l'entreprise, à savoir les immobilisations, les stocks, les créances et la trésorerie. Si nécessaire, des écritures de régularisation sont comptabilisées afin que les comptes représentent la situation réelle de l'entreprise, c'est-à-dire l'image fidèle. يعني عندنا دي كونت كونطابل تنشدوهم في الاخر ديال العام، تنهبطوا في التيران وتنشوفوا واش داكشي اللي عندنا في لا كونطابيليتي ريبريزونط لا رياليتي. الا شي حاجه في لا رياليتي تبدلات كيخصنا نبدلوهم. يعني مثلا كنشوف لا فالور الحقيقيه ديال الستوك وكنشوف واش هي اللي عندي في لا كونطابيليتي ولا لا.
ما كانتش هي كي خاصني نبدلها. كيفاش كنبدلها؟ من بعد ما كنعرف لا فالور جديده كندوز دي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون. لوبجيكتيف ديال هادشي كامل كونطابلمون ان لي كونط دو لونتربريز يحترموا لي لو برينسيپ دي ليماج فيديل. هذا البرينسيپ راه باين من السميه ديالو شنو كيعني ان لي كونط دو لونتربريز منين نجي انا باغ اكزومبل انا واحد لا بيرسون اكستيريور نجي نشوف هاد لونتربريز شحال كتساوي نقدر نشوفها دي مانيير اوبجيكتيف. علاش؟ حيت هي تصحات وكتحترم ليا ليماج فيديل. باغ كونطخ كل ما تصحاتش غادي نجي انا واحد لا بيرسون اكستيريور وغادي نقول راه لا فالور ديالها ما بقاتش غير هكاك، راه كتساوي باغ اكزومبل باش نسامبليفيو كتساوي 100000 درهم. غادي يجي واحد لا بيرسون اخر غتقول لك كتساوي 200000 درهم. يعني كنبقاو نعطيو دي استيماسيون اللي ماشي واقعيه، اللي سوبجيكتيف. يعني هادشي علاش كنجيو كنديروا لي طرافو دامونتير باش نحطوا لي كونط لونتربريز يكونوا كيمثلوا ليا الواقع، واي واحد تا شاف لا سيتوياسيون دونتربريز تيفهمها وتيعرف لا فالور الحقيقيه ديالها. الوغ دابا بقات لينا لا كيسيون هي كومون. يعني انا باغي نحقق هاد ليماج فيديل وباغي ندير لي طرافو دو ريغولاريزاسيون، ولكن كيفاش غادي ندير؟ غادي نحترم 3 برينسيپ اللي هما دي برينسيپ اساسيين في لا كونطابيلتي. غادي يعتمد على برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس، برينسيپ دو برودونس اي برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. راهو نعرفوهم بواحد. Le principe de spécialisation des exercices. En raison du découpage de la vie de l'entreprise en exercices comptables, les charges et les produits doivent être, en vertu du principe de spécialisation des exercices, rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et à celui-là seulement. Donc, ركزوا معايا على هاد الحوايج. عندنا l'exercice qui les concerne et à celui-là seulement. Donc خصنا نعرفوا ان كل اكزرسيس عنده لي شارج لي برودوي ديالو. هاد لي شارج لي برودوي ديالو مثلا انا في الاكزرسيس ان خص يكونوا فيه داكشي اللي كونسيرن ان. علاش؟ حيت هو من بعد اللي غادي يعطيني الريزولطا. حيت في الاخر ديال العام كنحيدوا لي شارج وتنحيدوا لي برودوي وتنحصلوا على الريزولطا د لونتربريز. يعني سوبوزون ك انا داخله عندي واحد لا شارج ديال العام الجاي داخله عندي هاد العام، ولا واحد لا شارج ديال هاد العام ما سجلتهاش هاد العام، الريزولطا اللي غيكون عندي في الاخر غادي يكون فيه دي زيرور. يعني باش نيفيتي هادشي لا شارج اللي ديال هاد العام هي اللي خصها تكون هاد العام. بارفوا ما تكونش عندي لا فاكتور سواء ما كندخلهاش هاد العام تنخليها، فاش كنجي في الاخر د العام تيخصني ندخلها باش في الاخر نلقى الريزولطا اللي صحيح. بارفوا تكون عندي لا فاكتور ولكن داخلين فيها دي شارج ديال العام الجاي، دونك في الاخر د العام تنجي تنحيد لا بارتي كي كونسيرن لاني بروشين. دونك جو بونس راه واضحين. دونك باش نفهموا اكثر نعقلوا على ان لي شارج اي لي برودوي ديال هاد العام كنحيدوهم واش يعطيونا لي ريزولطا ديال هاد العام. دونك كنحيدهم زعما تنديروا لهم لا كونتر بارتي. هذا كور بوحدو ولكن خصكم تعرفوا تاخذوا عليه فكره. كنديروا لهم لا كونتر باساسيون وتنحصلوا على لو ريزولطا ديال هاد العام. دونك باش نديروا حنا ديك لا كونتر باساسيون تكون صحيحه خص يكون عندنا لي شارج ديال هاد العام كي كونسيرن هاد العام بوحدو ولي برودوي كي كونسيرن هاد العام بوحدو. دونك ندوزو البرينسيپ الاخر، principe de prudence. En application de ce principe, les produits ne sont pris en compte que s'ils sont certains et définitivement acquis à l'entreprise. En revanche, les charges sont à prendre en compte dès lors qu'elles sont probables. Donc, il y a deux paragraphes à le principe. Paragraphe qui concerne les charges et paragraphe qui concerne les produits. Alors, قال لك سيتي les produits باش ندخلوهمش l'entreprise ما كندوزوهمش لا كونطابيليتي الا ملي تيكونوا certains et définitivement acquis à l'entreprise. يعني انا ماشي توقعت غادي ندخل واحد لو مونطون نمشي ندوزو في لا كونطابيليتي، لا. Par contre
توقعت انني غادي نخسر شي حاجه، غادي تكون عندي واحد لا شارج اللي غادي نسيبورتيها في هذا ليكزارسيس، كنمشي كندوزها في لا كونطابيليتي. غادي تقول لي علاش؟ اول حاجه واحد لا شارج اللي توقعتيها راك غادي توجد ليها، ومن ناحيه اخرى راك ما غتخلصش على دي زامبو، بالعكس هي غادي تنقص لك لا باز اللي كتحسب بها لي زامبو. ولكن هاد لا شارج بيان سور خاصها تكون جوستيفي، ماشي غير ترشق ليك ودوز واحد لا شارج في لا كونطابيليتي. باغ كونطخ لي برودوي الا دوزتهم وهما يقدروا كاع ما يكونوا عندي، تيكونوا اولا خصني نخلص عليهم دي زامبو، ثانيا نقدر نعول عليهم وفي الاخر ما نربحش ونتخربق في لي كالكول ديالي. دونك لو برودوي ملي تيكون سيغتان اي ديفينيتيف اللي كندوزو في لا كونطابيليتي، او لي شارج ملي كيكونوا بروبابل تندوزهم ولكن خاص يكونوا justifiés. Alors le principe de continuité d'exploitation. Selon ce principe, l'entreprise doit établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. هذا البرانسيب بسيط، كتقول لك ما حد شركه كاينه لا كونتينيتي ديكسبلواتاسيون، لونتربريز خاصها بزز منها دير لي زيتا سانتيز. هادشي اللي كاين. هاد لي برانسيپ غادي نشوفوهم في لي كور الجايين بالديتاي، يعني غادي نشوفو لابليكاسيون ديالو. كل برانسيپ غادي نشوفوه اكثر في كور بوحدو، حيت غادي تكون عنده علاقه بواحد لاسبي اكزاكت. الوغ غندوزو لاسبي كونطابل. بالنسبه للاسبي كونطابل هنا غادي نعرفوا شنو هو لو بروسيسوس دي ترافو دو فان ديكسيرسيس، يعني كونطابلومون شنو هما المراحل اللي تندوزو منهم. هنا كاينين 4 المراحل، نقدروا نقولوا بلوز او موان 5. اول حاجه لا بالانس افون انفونتير، يعني كندوز كاع داكشي اللي دوزت في لا كونطابيليتي كنجي في الاخر كنجمعو في لا بالانس افون انفونتير. C'est une balance qui tient compte des soldes des comptes issus des opérations courantes, achat, vente, paiement de salaire, loyer, etc. يعني كاع داكشي اللي دوز في وسط العام، في الاخر العام كنجي كنجمعو في لا بالانس افون انفونتير. باردون، حنا قلنا كاع دوك لي زوبيراسيون اللي دوزنا تنجمعوهم في الاخر العام في لا بالانس افون انفونتير. بيان سور لي زيتاب باش نوصلوا لا بالانس افون انفونتير شفتوهم العام اللي فات. بالنسبه لهاد العام حنا نحاولوا نركزوا مع الناس اللي عندهم الباك، ولكن الناس اللي تيتابعونا ومازال ما عارفينش هاد لي زيتاب كنوعدوكم ملي نسالوا لي كور ديال الباك نرجعوا لي كور ديال السيزيام ونشرحوهم بشويه بشويه. Alors, deuxième les écritures de la balance inventaire qui joue les écritures de régularisation. Alors, qu'il y a des écritures de régularisation qui concernent les comptes du bilan, l'amortissement, provision, ou qui concernent les comptes de CPC, la régularisation des stocks, régularisation des charges et des produits. هادشي كاملو غادي نشوفوه بلا ديتاي. كما قلنا حنا كنشوفوا غير لا باز باش ملي ندوزو من بعد نكونوا عارفين اشنو كندير. ابري كتجي لا بالانس ابري انفونتير. شنو كيكون عندنا بحال لا بالانس ابري انفونتير؟ تيكون عندنا لي سولد ديال لا بالانس افون انفونتير بلس لي زيكريتور لي سولد اللي درنا في لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون. تندوزو تجمعهم بجوج تيعطيونا لي سولد لا بالانس ابري انفونتير. Bien sûr, la balance après inventaire est établie après intégration des écritures de régularisation dans la balance avant inventaire. هادشي اللي قلت. من بعد كيجي عندنا الكالكول دو ريزولطا. الكالكول دو ريزولطا من بعد ما كيكونوا عندنا لي شارج لي برودوي كيما شرحت لكم واللي تيبانوا عندنا في الاخر au niveau de la balance après inventaire تيكونوا عندنا لي شارج لي برودوي qui concernent effectivement l'exercice اللي خدامين فيه وكيكونوا كيتعلقوا به سولمون، يعني تنقدروا نحسبوا لو ريزولطا
الريال ديال داك ليكسيرسيس. فاش كيكون لنا الريزولطا كنديروا ليطابليسمون دي زيتا سانتيز، كنهضروا على البيلون، سي بي سي، لو اس جي، طابلو دو فينانسمون اي ليتيك. دونك هادشي اللي تيكون عندنا كونطابلومون. دونك غادي ناخذ واحد ليكزامبل ماشي باش نخدموه ولكن باش نفتتحوا به لو كور اللي جاي. عندنا باغ اكزومبل اللي خدينا ستوك افون انفونتير في 150000 درهم. الوغ فاش درنا لا كونستاتاسيون فيزيك لقينا بلي ستوك فيه 170000 درهم، عندنا واحد لا ديفيرونس دو 20000 درهم. كومون تريتي كونطابلومون سي سا. هادشي علاش غادي نهضروا في لو كور الجاي، وكما قلت لكم هاد لو كور درناه باش نفهموا لا ريلاسيون ما بين كاع الحوايج اللي غادي نديروها ابري، لا ريغولاريزاسيون دي ستوك، l'amortissement, provision, etc. Donc le cours ديالنا شارف على النهاية ديالو. Ce qu'il faut retenir que l'inventaire est une obligation légale et son objectif c'est de représenter l'image fidèle de l'entreprise. عندكم أسئلة، recommandations، بغيتو لو كور بي دي اف غادي نخلي لكم الرابط ديال لو جروب فيسبوك اللي درناه باش نديرو فيه واحد الجو ديال النقاش وديال القرايه اللي غادي ينفعكم ان شاء الله. نتمنى الطريقه ديالي في الشرح تكون عجباتكم، ولا عندكم اي ريكومونداسيون فمرحبا بها. قبل ما نسالي لا فيديو بغيت نشكر واحد لا بيرسون اللي هي اللي علمتنا لا كونطابيليتي، وبغيت اللي هو مسيو دورد هوبكر، وبغيت نقول ليه كنتمنى نوصل الميساج بطريقه اللي كتشوفها انت مناسبه، وكنشكرك على كاع الحوايج اللي تعلمناهم منك في السيزيام والباك واللي قدرنا اننا نطورهم من بعد ونتعمقوا فيهم. كنشكركم على التتبع ديالكم، نتلاقاو في لو كور الجاي.